يابا مشكورين وما قصرتوا، تعبتكم وياي اليوم من الصبح، والله العظيم ما اعرف شلون اشكركم. حبيبي سرميت، تدلل. اشكرك. وعلى البركه. حبيبي، فدوى لقلبك، اشكرك. يوم الك ان شاء الله. ان شاء الله الولد الصالح. اشكرك حبيبي. ما محتاج شيء سرمد. سلامتكم حبيبي، سلامتكم، مشكورين عيوني، اهلا وسهلا، الله وياكم. ولك بويا، ولك بويا، ولك بويا، ولا شيء، تعاي ولك بويا. ها ولك، شنو يا المات؟ ما حد مات بويا، ما حد مات. شا شنو؟ شبيك؟ فهمني. بويا سرمد. ايه سرمد شبيه؟ ولك احكي. سرمد. ولك شبيه سرمد؟ مو شلعت قلبي. تزوج على شيء. شنو هي؟ سرمد. ولك ايش وقت تتزوج؟ احج. اليوم بويا. اليوم؟ اليوم. وياي عيالة هلك واهل امك، عيالة هلك واهل امك، عيالة هلك واهل امك، عيالة. ها ها. شلون؟ يلا. بويا سواها صدق صرمت. ها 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 ها. ها ها. طالب بيت حق ما يطلع. طالب بيت حق ما يطلع، طالب بيت حق ما يطلع، طالب بيت حق ما يطلع. وينك سرمد؟ شنو هاي؟ شو ولك؟ ايش انت تسوي؟ انتم منو سمع؟ ايش عليك انت؟ منو سمعكم تدخلون البيت؟ وياك. اطلعوا برا. الدور عليك. اوقف ولك، من لك هاي العطر؟ انت ايش عليك انت؟ هذا العطر جابت لي زوجتي. اي نعم. كان مو جبت لك هذا العطر الحس هذا اللي بيطوبه الهيج يموت، بس انت صار كل شيء ما يغزر بيك. انت وخري وخري وخري. ايه سرمد، على الخير والبركه بالزواج جديد. الله يبارك بيك يا ابو حرب. ولك شنو ابو حرب؟ قول. ايش عليك انت؟ قول ابو شلقي، ابو شلوكتي. ايش عليك انت؟ عمي لا تقول هيك، ترى نفسك. لك شلون لك عين وتتزوج على اختي؟ طايح السز. شنو؟ اي نعم، طايح السز. لا، حرب حرب، انا مخبر. اطلع برا، اطلع اطلع برا، اطلع اطلع برا، اطلع برا. سمعي، انا تزوجت على سنة الله ورسوله وجيتك وما قبلت ترجعين، يعني شو اسوي لك؟ كان ما صبرت لك اسبوع اسبوعين ابو خيسه. لا لا لا، اسبوع ولا اسبوعين ولا شيء، انا جيتك مرة واحدة وما قبلت ترجعين، يعني شو اسوي لك؟ قابل تريدين اتوسل بيك على مود من ترجعين هنا تتقلبين علي وتقولي لي ها انت جيت تتوسل بي؟ لا عيني لا، انا تزوجت وانت تريدين تبقين، تريدين تروحين ويا اهلك واطلقك. ها؟ هسه الحل شنو يا سرمد؟ الحل مثل ما سمعت، تريد تبقين هنا، تريدين اطلقك. ها شلقي، شو تقولين؟ تبقين لو تروحين؟ ويعطيني تليفونك اخابر عم عندي شغل وياها. بويا شو تسوين بالتليفون؟ احنا بحال تليفون، هسه تبقين لو تطلقين؟ بويا بس اعطيني تليفونك وانا ارجع لك الجواب. يلا خوش، هات هات التليفون. الو. عمي شلونك؟ عمي يا شلوني بالضيم يا حالي، رجلي تزوج علي. ايه يا عمي اقول لك عمي، هاي ام عباس اللي يمكم ام السحوره موجوده؟ ايه يا عمي، اريد اسوي له سحر واخليه محبس بيدي هو واهله ومرته الجديده. ايه خوش عمي. ايه باكر العصر يمك. يلا عمي في امان الله. هاك بويه. ها بويه، ايش قررتي؟ وانا موافقه وابقى، انتم روحوا. وليش؟ شقة بهالسهولة بترضين؟ لا تستعجل يا حرب، لا تستعجل، باكر تجيكم الاخبار. يلا خوش، يلا ابوي دير بالك على روحك. يلا احنا في امان الله. يلا ابويا، الله وياكم، الله وياكم، في امان الله، الله وياكم. طريق هاي، طلعوا برا، ابويا طلع. اخ ولك الدون علي، الدون. اطلع برا.